السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى ان شاء الله هنعمل معاكم المعجون الفلفل او هريسة الفلفل، اللي هو الفلفل الاحمر ده، بطريقة يعني ما شاء الله سهلة وبسيطة وما خدتش يعني اي وقت. انا لقيته بقى في السوق كده ما شاء الله النهارده، فجبت بقى كيلو، ما كترتش يعني، جبت كيلو واحد بس. لما يخلص بقى نبقى نعمل تاني. اتمنى بقى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. ندخل بقى على الطريقة على طول عشان ما نطولش عليكم الفيديو. دي بقى كل كمية الفلفل اللي معايا، ده كيلو. انا كنت غسلاه بقى وحطيته في المصفى كده اتصفى ونشفته، عشان مش عاوزين يعني يبقى فيه ميه. هنقطع بقى كده معاكم، نشيل القشره بتاعته، العود ده والقلب بتاعه. انا جايباه مش حراق يعني عشان لو جايبينه بقى انتوا حراق ممكن تلبسوا جوانتي في ايديكم او كيس. هنشيل بقى القلب ده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنقطعه بقى قطع كده صغيره عشان لما نيجي بقى نعمله في الكب. هنكمل بقى كل الكميه اللي معايا ونرجع لكم. هنا بقى ما شاء الله بعد ما قطعت نضفت وقطعت كل الكميه اللي معايا، هنجيب بقى الكب عشان نفرمه معاكم. انا هفرمه بقى على مرتين، هنحط نص الكميه بس عشان ما ياخدش وقت وينزل ميه كتير. انا مش عايزاه يعني ينزل ايه الميه. دي بقى الكميه اللي هضربها معاكم. زي ما انتم شايفين كده بنعمل بقى ايه، تكه كده ونقفل، تكه ونقفل، عشان لو تنينا مشغلين الكبه على طول هيخر ميه كتير. لكن الطريقه دي ما شاء الله ما بينزلش ميه، زي ما انتم شايفين اهو. لونه جميل ما شاء الله، لونه احمر خالص. هنا بقى بعد ما خلصت كل الكميه اللي معايا، مش هنكتر لها بقى ملح، هنحط حوالي معلقه ملح على الكيلو ده، عشان بقى هنستعمله في حاجات كتيرة، عشان ما يبقاش ايه يبقى الملح بتاعه كتير. ممكن بقى يتحط في المحشي، على الصلصة، على اي حاجة يعني، في البتنجان، السمك. تاخدي بقى منه معلقة كده على بقية المكونات، بصراحة بتبقى بتدي لون وطعم. ممكن يتعمل بيه فطاير كمان، فطاير زي الزعتر كده، تبقى الدقة دي الفلفل ده اسمها المحمرة. ان شاء الله هنبقى نعملها معاكم مرة. كان عندي بقى برطمانات كده هنعبي فيه. المفروض كنت حطيت هنا شوية زيت، بس انا نسيت. هنحط بقى في القعر بتاع البرطمان كده شوية، حوالي معلقتين زيت كده، وبعدين نملى عليهم الفلفل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نسويه بقى كده ونسيب مكان، عشان هنحط برضو كمان شوية زيت على الوش، زي ما انتوا شايفين كده. اهم حاجة البرطمان يكون متعقم ومغسول كويس وناشف. هنا بقى اهو حطيت شوية زيت في قعر البرطمان زي ما قلت لكم، وهنملاه بقى بالفلفل بتاعنا، ونحط بقى على الوش شوية زيت كده. زي ما انتوا شايفين ما شاء الله قوامها ولونها تحفة. دول بقى الشوية اللي فضلوا، يعني الكيلو ما شاء الله عبالي البرطمانين والشوية دول. ده يعني كمية حلوة ما شاء الله. بتمنى بقى ان شاء الله الوصفة تعجبكم وتجربوها. هنقفل بقى البرطمانات ديت حلو، ونحطهم بقى في التلاجة او الفريزر. ممكن يستنوا في التلاجة تحت حوالي 6 شهور. متنسوش بقى تعملوا لايك وشير للفيديو.